خل احضره. من هذا؟ هذا ابو شو اسمه؟ شو اسمه هو؟ هذا الاسرائيلي. لا، هذا BTS. شو بيها؟ شو يقول؟ ايش سوى؟ خلي حضروه، خلي يولي. ايش سوى هو؟ آه. سوي له حضر. مشتهي حضر. سوسن. وأنا اكو وحده تقول لك تشبه وأنا رقم كذا. صدام. خلاص. لا والله، حيدر، واحد اسمه حيدر. خلاص، سكتي كده. اشبه رغد؟ النرجس، زهرة النرجس، انت تشبهين رغد بالصدام. والله ما عليه خاله؟ الحوالي الحوالي. اي، شوي عندها نظرات حاده، بس انتم ما شايفيني، شايفيني مبتسمه، بس من صدق من اعصب واخزر عندي نظرات حادة مثل نظراتها. يقول ام العيون. هي متذكرة، ما تدرون. واحد طلب من عندي اغنيه، هدى طلبت من عندي اغنيه ام العيون السود، ناظم الغزالي. أم عيون السود ما جوز انا لونك الخمري لا، ما اريد بعد انساها. يم العيون السود ما جوزا انا. لونك خدك الخمري. سحر لقلوبنا. سحر لقلوبنا. هاي هي، خل نغني لكم، هاي طالعه من بيت ابوها حافظين. تصرخ يا لطيف. يلا كلنا. يعني كلنا طالعه من بيت ابوها كلنا. طالعه من بيت ابوها رايحة البيت الجيران، فاطمة سلم علي يمكن الحلو زعلان. قلت لها يا حلوة ارويني. عشان ما يرويني. قالت لي روح يا مسكيني. ما يروي العطشان ماي بحر. ما مال؟ ما عندكم آراء. غنوا ست الحبايب، يلا. ما عندكم كيك. يلا ست الحبايب. ما ست الحبايب، يا حبيبة يا حبيبة يا أغلى من روحي وعيني، عيوني مو ساعة أغلى من روحي ويجي ودمي. الشمس، ساعة ويجي الليل. ماما. الله الله. شربت بيبسي. ساعة وتغيب الشمس، ساعة ويجي الليل. اجى الليل اصلا. اجى الليل وراح. اجى الليل اصلا حاليا. ومنين اجيبا. اي والله صح، خطيب شيرين نعس، والله صحيح. آه. من روح نام عيني، روح نام. لا لا. تحياتي. كافي، هم احنا متاخر الوقت وضوجناكم، بس احنا تونسنا وياكم الصراحه، تونسنا وياكم واتمنى تكونوا تونستوا ويانا، وهسه نختم حلقتنا. لا تنسون ونقول لكم- تضيفون قناتنا احنا الاثنين وقناة هذا المسكين. قناتي Mister Auto Deutschland. دي دي. ضيفوا قناة شيرين مستر خطية Auto وقناة Germany. مصطفى، اسم قناته Mister Auto Germany. MR.Auto Germany. ليش ما تحط لك اسم بالعربي حتى وياه؟ انا تلقون قناتي. بالعربي؟ تلقون قناتي بالفيديو قبل قناة الهدايا، تلقون رابط اسم قناتي ورابط اسم قناتها قناتي. شيرين هني. قناتي اخر شيء رابطه باخر فيديو مال خاتم زيد. اخر فيديو هذا مال، كان اسمه مال هدايا. مال هدايا اخر فيديو. اي. محمد يقول شيرين وخطيبها مثل البلابل. ضيفوا قناتهم، هسه خلينا نختم الحلقة بنضيفنا قنواتكم بعد. زينب وقتها ما جاني بالختمة. زينب. يلا زينب تعالي بالختمه، تعالي يلا. زينب تعال. نختم زينب. الحلقه. وين؟ يلا زينب، سلمي على الناس، تعالي قعدي بس شوية بفليكس. يلا. نسلم. تعالي. يلا نريد نختم الحلقه. يلا تعال تعال تعال، ما قلنا سندرة تختم حلقه، سندريلا. يلا جت سندريلا. هلا. ايوه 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 ايوه. حيوه حيوه زينب. حيو. هلا. حيو حيو. سلمي. هاي يا زينب. اهلا وسهلا، كل عام وانتم بخير ان شاء الله يا رب، بالصحة والسعادة على كل عيدي عيدي. العراقيين. عيدي. وان شاء الله السنة الجاية تكون احسن من السنة اللي راحت، ونحتفل كلنا السنة الجاية بعد بالعيد مالتنا، مو مال راس السنه، عم الناس تضوج. ان شاء الله نلتقي على عيد رمضان، مو إن زينب؟ شاء الله، إن شاء طالعين على عيد رمضان. ان شاء الله. زينب منتظرة عيد رمضان تطلع لكم وتسوي بث مباشرة بقناتي وتسولف وياكم. ولا بشد البث ها؟ الا بشدة. ولا انتظروها على عيد رمضان، كم شهر بعد له. جاتش تحية للمحجبه. تحية جتك من برافو. برافو. بعد وقت كتبت لك حسن سعيد. احنا هنا فرشيدك يعني مختلف الطوائف ها والاعراق والشكول. يلا هسه كنا شو نقول لكم؟ باي. باي باي. باي. تصبحون على خير. هسه احنا قاعدين الحين عشان نطفي البث. زينب مدير الكاميرا بعد، باي باي. باي باي، لا تنسوا نظفوا. باي. لا. باي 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 باي. bye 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 bye. ما ادري يطفى البيت عنك.